الحمد لله على سلامتك يا تقبرني. الله يسلمك. فضولة؟ نايم حبيبي حبيبي حبيبي، ولك اشتقت لك اشتقت لك، تقبرني. كيف أمي؟ منيحة منيحة. يا غالية اشتقت لك يا غالية. وهي كمان كثير اشتاقت لك. آخ ما أطيب ريحتها. ايه حلوة ريحتها، ما مثل ما أمرتني كل يوم عم بمسح لها إيديها بالكولونيا، بس رح تخلص القنينة وصار بدنا وحدة تانية. جبت وحدة جديدة لك بالشنطة. عن جد؟ بتقبر قلبي يا إيهاب، لك أنت ابن مرضي، لك مرضي، مشان هيك رب العالمين عم بيوفقك ويرزقك ويحمي لي إياك ويخلي لي إياك. اسمك اجيت، اقعد عند فضولة وامك بين ما انا اخطف رجلي عند وردة، روح رجع ما بطول. لحظة، ليش بدك تروحي لعندها؟ مليون.